عندنا شي رزق هذا الصباح. مبارك مسعود، مبارك مسعود، بحال هاد الناس مباركين مساعيد. وصباح الخير السي معلم، صباح الخير. فين غادي؟ اش فين مزطم ليا في الحانوته ديالي؟ فين غادي؟ وانا باغي نقلب على الخدمه. باغي تخدم؟ اي باغي نخدم. باغي تخدم انت؟ اي باغي نخدم. سميتك انت؟ انا سميتي عبد الرؤوف. عبد الرؤوف؟ وماشي عبد الرؤوف. شنو سميتك؟ عبد الرؤوف. عبد الرؤوف. عبد الرؤوف. ما سميتك عبد الرؤوف؟ عبد الرؤوف. فاش خالق؟ وماشي عبد الخالق هذا، والله الا مسطي بالله العظيم. عبد الخالق ورا عبد الرؤوف. انت فاش خالق؟ انسان فاش خالق ورا عبد الخالق، ماشي عبد الخالق. انت فين زايد؟ فين زايد؟ فين زدتي؟ وانا حداك راه ما زايدش كاع، مالك؟ انا مازال حداك. ولا يني واش واكل شي حاجه بلا الخبز انت ولا؟ لا مازال على الله عليك. ولا شارب شي حاجه بلا تاي؟ لا والو، ما شربت حتى حاجه. انت فين زدتي؟ فين خلقيتي؟ ايه اللي فيه وماشي عبد الخالق وراه ما زايد والو. صافي خلينا نزيد. انت باغي تخدم معايا؟ ايه باغي. الحانوت. الحانوت. كتعرف تبيع وتشري؟ تنعرف كلشي. شنو كتعرف دير؟ تنعرف كلشي، العجب ما حطيتي. شنو كتعرف؟ قول لي شنو كتعرف دير. تنبيع تنشري كتعرف البيع والشراء؟ طياره. تخدم معايا في البيع والشراء؟ دابا نخدم معاك حيد. بلاتي بلاتي حاجه، بعد من la caisse. انا بعد من la caisse. انا la caisse بعيد. زيد عندي لهنا. انا زيد عندي لهنا. كتعرفوا تبيعوا وتشري؟ تنعرف كلشي. جات عندك هاد السيده. ايه شنو بغيتي انا؟ جا عندي انا، هضر معايا انا بعد من السيده. انا جات عندك عطاتك 100 درهم. ايه غير 100 درهم. القرعات الزيت 100 درهم. ابعد من السيده، هضر معايا انا مثلا، زعما مثلا. mais مثلا عطاتك 100 درهم. عطاتني 100 درهم. قالت لك جي عطيني قرعه الزيت. عطيها قرعه الزيت وقرعه ديال الدين. راه قرعه ديال الزيت وديال الزيت. وقول لي اش غدير مع السيده اللي بغات السلعه؟ ونعطيها انا كامله. زيد شنو اخر؟ ونزيدها 100 درهم. غتعطيها السلعه وتزيدها 100 درهم. ايه وانا ما عندهاش مسكينه. وانت غتخوي لي la caisse انت. ماشي عندك اصاحبي مالك؟ وهي مسكينه ما عندهاش. لا هذا بغى يخرج عليا هذا. نعطيها قرعه ديال الزيت. واش مصيفتك عندي شي واحد انت؟ رجليا جابوني عندك. لا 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 انت شي واحد مصيفتك عندي باغي تخرج عليا انت. وانا غير باغي نخدم وصافي. اللي عطيتيها السلعه كترد عليها الصرف. وعطيها كتعرف شويه الحساب؟ تنطير في الحساب. كتعرف الحساب مزيان؟ إيه انا. تعرف ترد الصرف؟ ايه انا. قول لي 1 زائد 1. ساهله هذه. ايوا قولها لي. صافي نقولها. يلا قولها. انا نقولها. يلا قول لي. صافي نقولها. قولها. 1 زائد 1. 1 زائد 1. صافي نقولها. قولها يلا. انا نقولها. وقولها تقنع. ايه هي 2. ومزيان. ومزيان. يلا زيد. انت دابا قاري. مزيان. تنطير. يا مزيان. 10 زائد 10. 10 صافي نقولها ثانية. قولها. انا نقولها. يلا قولها. صافي. وغا قولها. انا نقولها. وغا اطلقها. 10 زائد 10. وانا على الشيطان. ايه هي 10. ودي اللي باغي يبيع ويشري يا ودي. شتاش غدير انت؟ ما تبيع ما تشري. انت غتسيق الحانوت تشد ولا شتاش غدير؟ سير خلص لي الوراق ديال الماء والضو. دابا سير خلص لي الماء والضو. يلا انا غادي. سير ميراث خذ الوراق. لا تغوت عليا. ها الوراق تما. انا غادي. يلا سير خلص لي الماء. صافي انا غادي. سير ايوا. يلا تقرا. شنو نخلص؟ الماء والضو. الماء اجي عيط لرضي في الجيل عندنا. هما يجيو عندنا. ايه ويا سير خلص الورقه. سير ايوا قبل ما نضربك. انا غادي. يلا سير. سير ايوا. فين انا غادي وهذا يدني هذا سلطع عليا شي مسخوط هذا. بغا ينزلني في الحانوته هذا. يا لطيف يا لطيف يا لطيف. يلا كنسفالو كيتسلطوا علينا هاد الماركات هاد. يلا كنجيو نسفالو كيتسلطوا علينا هاد الماركات. انا خلصتو. خلصتي الموضوع؟ ايه ها هو. ها راه وقولي شكرا. اش من شكرا؟ ها الوراق مازالين هنا. اش خلصتي يا المسخوط؟ اش خلصتي؟ ها راه نشوف. وانا خلصت ها الوراق مازالين هنا. وخلصت الوراق اللي لقيت في البسطام. اش من البسطام؟ اللي لقيت طايح في الارض ها فينا. فين هو البسطام اجي عندي؟ كان هنا. راه البسطام لهنا راه la caisse هذه قال لك البسطام. راه نشوف. راه نشوف. ها لطيف ها لطيف ها لطيف ها لطيف ها لطيف. خلصتي الوراق ديال الحانوت اللي حدانا. وخلصتي الوراق ديال حدانا. انت غتخرج عليا. انت ما تخدم معايا ما نخدم معاك. والله الا خلصت. انا غديتها. والله الا خلصت. ما تخدم معايا ما تخدم معايا ما نخدم معاك. عطيني التيساع. سد الحانوت بلاتي نسد الحانوت. خلينا نسد الحانوت بلاتي. والله يسامحنا الحمار. ما تخدم معايا ما نخلص دابا مزيان. ما تخلص. انت ما كتعرفش الحساب. ما تعرفش تخلص الوراق الماء والضوء. اش غادير معايا؟ عرفتي اش غنقول لك دابا؟ اش غتقول دابا لي؟ هاد الوراق اللي خلصنا مالهم؟ هادو مال هاد هادو اللي الوراق؟ خلصنا مالهم؟ ان شاء الله ملي غتموت. فلوسهم يترحموا عليك بيها. يا تموت انت إيه. علاش؟ تموت انت وما نترحموا عليك، تلقاو الوراق لهنا. هو ما دير خير، ما تخلي لي دير الخير. والسلامة والسلامة. وين شكرا شكرا، الله عليك.